هي مشكلتها ان هي بدات بتاعت حلمتها وعاملين والناس عماله بتعمل ايه، الناس عماله تقول لها حلوه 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 حلو. بعد كده لما قلت قلت الناس بدات تنتقدها، كل الاساتذه بداوا ينتقدوها، طلعت نمنيه. فهي دلوقتي بقت اما بتطلع على المسرح بتفكر ازاي ما تغلطش. هي الاول ما كانتش بتفكر تغلط وما تغلطش، بتطلع مرتاح. هي دلوقتي بقى بتفكر تغلط، طب لو ما غلطت ايه اللي هيحصل؟ طب انا طلعت قبل كده نمنيه، انت فاهم قصدي؟ ايه بقى بدا دماغها يشتغل وهي بتغني. انسي كل الكلام ده وغني، طلعتي نمنيه، طلعتي بره البرنامج، غني صح وخلاص. جنب انغام انت مش فاهم انا كنت حاسه بايه؟ مستمتعه بس دماغك عماله بتفكر. انت كنت الاول بتطلعي مرتاح، دلوقتي دماغك عماله بتفكر ان انت النهارده نمنيه واحتمال تطلعي وما تطلعيش. ده حاجه. الحاجه الثانيه انك انت بقالك كذا براين عماله بتنزلي، ودلوقتي انت المفروض عايزه تنمنيه وعايزه تظهري تاني، فعايزه تدي اقصى ما عندك. لكن انت في الاول ما كنتيش في دماغك اي حاجه وما كانش عندك مسؤوليه، كنت بتقول تحفظي الاغنيه وتطلعي تقولي انت مرتاحه. عيدي ده تاني بقى. سلام، هي اغنيه حلوه بالظبط.